بتحاول تعبر عن شعورك من خلال الموسيقى. الخوف، الكبت، الغضب، الأمل. احتمال يوقف هالجنان شي نهار. شايفني مهبولة؟ لا، تفاؤل زين. انت اللي تعزف؟ مسوينه طاولة، يعني ما تحتاجوا. زعلت على قصة البيانو؟ لا زعلت ولا شيء. وين بابا؟ ما بعرف. ليك بدي اياك معنا، لازم ترجع تلتحق. انت خليك بمعاركك وعوفني برا. البيانو كان لخالي جوزيف. وين؟ رنزا. جنيت؟ هذه من اخطر المناطق بالبلد. لازم صلح هالبيانو. طول عمرك غبي، ليش ما تسوي شيء ثاني؟ مين انت؟ جاوب. صاير جيش يضرب براميل على الكل، كمان على المدنيين. تريدون الفوضى؟ ما بظن تفهم. قد تكون أكثر فاعلية من باقي الأسلحة في بعض الظروف. انت المشكلة، معرفنا كلنا للخطر. هاي مهمة انتحارية، عم تخاطر بحياتك مشان بيانو. هذا خياري الوحيد.